السلام عليكم في قناة with your friend خديجه. هذا الفيديو ده بالضبط خاص صحاب الباك. بالنسبة للناس اللي نجحوا كنهنئكم، كنقول لكم مبروك عليكم النجاح ان شاء الله، العقبال النجاح اللي هو كبير ان شاء الله، التخرج اولا شي حاجة بحال هكذا. وبالنسبة للناس المستدركين كنقول لهم ما تخافوش وما تقلقوش، هذا غير نجاح مؤخر، معليش نجاح مؤخر وفيه حكمه bien sûr، هذاك الشيء كاين لعله خير، هادشي اللي كاين. خلاصة هذا الفيديو خاصة صحاب الباك، سواء اللي نجحوا ولا المستدركين. بالنسبة بعد اللي كنجحوا من ال bac، bien sûr خاصنا نبريباريو الكونكورات، وانا bien sûr مركزه بزاف على ال concours ديال médecine صراحه. فاول حاجة مشيت درت من عرفت راسي جايبه seuil pardon، من عرفت راسي جايبه seuil، مشيت وتيشارجيت من Play Store هاد ال concours ديال médecine هادو هذا. Alors ملي كنت كنخدم في الكونكورات، واحد ال concours ديال 2011 مراكش ديال médecine bien sûr، في partie ديال ال maths ما لقيتش ال solution ديالو ما عدا في اليوتيوب، ما عدا واحد ال partie ديال ال complexe، واحد جوج الاسئلة في ال complexe صافي وما لقيت ال solution ديالو، اما مع داكشي الباقي ما لقيتش ال solution ديالو. Alors شنو درت؟ انا متيشارجي ChatGPT، مشيت دخلت ليه بحال هكذا. Alors دخلت ليه وكنت واخده قبل screen لهداك ملي ما عرفتش ليه ال solution ديالو، مشيت دخلت screen، خديت screen لهداك ال partie اللي ما عرفتش ليها وصيفطها له. Alors انا كنت صيفطها قبل البارح، لحقاش البارح فاش كنت كنخرج هداك الشيء. فين هي؟ كنت خدمتها البارح وكان عطاني هو داكشي بالتفصيل. يعني فين هو ال screen اللي كنت قلت لكم؟ يعني بجميع اللغات اللي بغيتو، اللغة اللي بغيتو. يعني هو screen اللي كنت خديت انا لهداك ال problème او داك ال question، les questions ديال ال concours، وهو كيشرح لك. يعني بغيتو ب l'anglais كيشرح لك ب l'anglais، français، عربيه، يعني باي لغة بغيتو كيشرح لكم، كيديطاي لكم داكشي، كيدير لكم détail وداكشي زعما زوين. هادشي بالنسبة الصراحة الشرح ديال اليوتيوب كيكون حسن صراحة، ولكن هادشي الا ما لقيتوش اليوتيوب فراه يجب عليكم ان تستعينوا بشي حاجة اخرى، حيت راه حنا انا bien sûr انا ما كنستعمل ما كندير حتى شي centre ديال préparation باش كنبريباري في الدار. داكشي علاش كنستعمل مواقع التواصل الاجتماعي، كيساعدوني بزاف صراحة في ال préparation كما درت فنيت في الباك. فراه ما دخلت حتى شي سوايع ولا حتى شي حاجة حتى شي cours، خدمت غير في داكشي ديال اليوتيوب. هذا راه كينفع بزاف صراحة، فيه بزاف ديال les exercices، وسيدي concours تا هما راه في الاغلبية راه شارحينهم صراحة في اليوتيوب، ولكن هذا ما لقيتش ليه التصحيح ديالو. مشيت ChatGPT وهو كيوريني شي تصحيح، يعني باي لغة بغيتو، عربية فرنسية. Alors هو هنا كيقول لي ال choix، ديك الاختيار، خصني نختار اختيار ا، يعني كاين شي كيشرحوا لكم en détail. و bien sûr حتى هو راه كيدير شي اخطاء، بحال مثلا دابا ماشي الصورة مزيانه كيدير شي اخطاء وهذا، فراه معليش، يعني نتوما خصكم تفهموا هذاك الشيء. المهم دا خلاصه ف ChatGPT كيعلمكم بزاف ديال الحاجات، كيعرفكم، خاصكم تعرفوا كيفاش تستغلوه استغلال ايجابي، سواء بتعلموا اللغات l'anglais اولا هذا، فراه كيهضر معاكم، يعني هادشي زوين بزاف. ونتمنى ان شاء الله بالتوفيق لكم، ليا ولجميع الناس ان شاء الله يا ربي امين. يلا في فيديو ان شاء الله فين بالي شي حاجة استفاده الجميع فراه غادي ننصحكم بها.